هاك ام امير، جيب لنا خبز بلف، ابوك يريد يتريق. منصور، منصور، اجي تريق منصور. يا يما مات امير، انتظرني، اوقف امير، اوقف امير، اوقف اوقف اوقف. ها يما. يما لا تجيب خبز بلف، جيبه ب 500. تراني ما ميت، بس ردت اشوفك تتاثرين لو لا. وانا من اتاثر؟ انت بس تريد تبكيني. قابل ميت مهند التركي؟ انا راح ازعل. ازعل زعلة قلو، واصلا ما اريدك بعد، طلقني. احط لديك طلقه واخلص منك. ليش بويا شو مسوي؟ ليش وقت تظل مرتك مسيطر عليك؟ لو طلقها لو شوف لك حل. ان شاء الله بويا راح اشوف لي حل. تفضل جاري. انا جيت اسال عن قصة حبكم انت وكيكه، شلون صرتوا هيك تحبون بعض؟ اسمع يا ابن عمي، كنا متخانقين انا وكيكه. اي، والعركه مالتكم خلتكم تحبون بعض؟ فهو عمل لي مفاجاة. شنو المفاجاة اللي سويت لي اياها؟ دخلت الاوضة وطفيت الضوء. اي؟ انا متخبي خلف الباب، اول ما دخلت كيكة احضنته وبسته وشغلت الضوء. ايه، وهذا السبب اللي خلاكم هيك تحبون بعض؟ اي والله يا ابن عمي. لا عاد خلي اروح اجربها ويا هاي الملحة، واخيرا راح تنحل كل مشاكلنا. No, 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 no.